بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الدرس رقم 36 في سلسلة CSS. اليوم ان شاء الله غنتكلموا على الانواع ديال لي سيليكتور اون ديتاي. كنا ذكرنا بعضها في عدة دروس، ولكن اليوم غندوزو عليها كاملين. اول نوع من السيليكتور هو سيليكتور سامبل، هو اللي كنستعملوه حتى الساعة، كنسيبلي به ان سول اليمون. فاذا مثلا بغيت نسيبلي غير H1 هنايا، فغنجي CSS وندير لو نون ديال لا باليز اللي هي H1 وغنسيبليه. مثلا نغير لا كولور ديالها، ندير كولور ريد، سيبليت ان سول اليمون. هذا هو السيليكتور سامبل. النوع الثاني ديال لو سيليكتور هو لي سيليكتور دو كلاس. فاذا درت هنا مثلا ها هو في هاد لي دو باراغراف داير كلاس بارا كلاس بارا، اذا جيت للسي اس اس وبغيت نسيبلي غير لي باراغراف اللي داير فيهم كلاس، فغندير هنا بوين بارا وندير مثلا كولور جرين. فغتلاحظوا اللي غيتاثر هما هاد لي دو باراغراف هادو هنا. دي تكست اللي كان عندي في الفيديو السابق ما غيرتوش كاع، ماشي مشكل. اذا كتلاحظوا سيبلي لي غير هاد لي دو. اذا السيليكتور الثاني هو السيليكتور دو كلاس. السيليكتور الثالث هو السيليكتور ديال ليدونتيفيون. فانا عندي هنا هاد الباراغراف الاول داير فيه ايدونتيفيون بي 1. اذا بغيت نسيبليه غندير دياز وندير لو نون ديال ليدونتيفيكاتور اللي عطيت لي هو بي 1، ونجي هنايا ندير كولور بلو، هذا هو ولا زرق. لو سيليكتور الرابع هو لو سيليكتور يونيفرسيل، وهو اللي كنديروه بنجمه، وهذا كنسيبلي به جميع لي باليز HTML اللي كاينين في لاباج ديالي. فمثلا اذا بغيت نغير لا بوليس ديال لو تكست اللي كاين في لاباج ديالي كامله، فنجي هنايا والسيليكتور يونيفرسيل قلنا هو نجمه، وندخل لداخل وندير فون فاميلي وندير هنا مثلا فيردانا انغيستري. هو غير لو تكست ديال لي زيليمون ديالي كاملين. لو سيليكتور الخامس اللي تعلمنا هو لو سيليكتور مولتيبل، وهذا كيصلح اذا بغيتي تسيبلي اكثر من اليمون بلي ميم بروبريتي. مثلا لو جيت مثلا لهاد لو تيتر وهاد لو تيتر بجوج وبغيت ندير فيهم لا كولور روج، فالطريقه السهله هي انني ندير مثلا H2 ونجي نكوبي هاد كولور ريد ونحطها حتى هنا، فغيدير لي الخدمه اللي بغيت. شو ولكن كتلاحظوا هنا ان الكود مكتوب عده مرات، فما ماشي طريقه عمليه هذه. فايتين قلنا دونك كنحيد هادشي وكنجي هنا كندير فيرغول ونكتب H2 انغيستري. الا جيت ها هو لي دو ولا لو تكست ديالهم احمر، لاحظتوا؟ اذا حتى الساعه ما كاين حتى شي حاجه جديده، هادشي كامل راحنا فايتين تكلمنا عليه وغير ذكرت به دابا نبداو في المسائل الجديده. لو سيليكتور السادس كيسمح لي نسيبلي ان اليمون اللي كاين وسط ان اوتر اليمون. فمثلا اذا جيت هاد بي وهاد اش 2 وحطتهم بواحد الديف، نجي هنايا وندير ديف، نجي هنايا ونسد الديف، وهاد الديف هادي اللي كاينه هنا ما بقيتش محتاجها. اذا دابا هاد الاش 1 محطوط ديريكتومون في البادي، وهاد لي دو بي محطوطين ديريكتومون في البادي، وهاد البي وهاد الاش 2 محطوطين في الديف. غنجي برا دابا هنا وغندير ان اوتر اش 2، غنكوبي هذا كونترول سي، نجي هنا كونترول في وندير مون تروازيام تيتر. ايوا دابا بغيت نسيبلي هاد الاش 2 اللي كاين وسط الديف بدون ما نسيبلي هاد الاش 2 هذا. فكيفاش غندير لها؟ كنجي سي اس اس وكندير ديف اش 2 وهكذا كنقول ليه سيبلي لي هاد لو شومان هذا، يعني سير الديف وقلب وسط الديف على لي اش 2، وهما اللي طبق عليهم لي شونجمون اللي غندير لك في هاد السيليكتور هذا. فغنجي دابا هنا مثلا وندير بوردر، غندير بوردر ان بيكسل سوليد. اذا هكذا كنقول ليه لي تيتر اش 2 اللي كاينين وسط اون ديف هما اللي دير لهم هاد الخدمه هادي. فاذا جيت لاباج ديالي اكتواليزيت اش كتلاحظوا؟ غير هاد لو تيتر هذا اللي كاين وسط الديف. ها هي هاد لو تيتر هذا مون تروزيام تيتر على الاكستيريور ديال الديف، وهاد مون دوزيام تيتر على الانتيريور ديال الديف. ها هو مون تروزيام تيتر ما دارش ليه اون بوردور لان ماشي وسط الديف، انا سيبليت غير لي زيليمون اش 2 اللي كاينين وسط الديف. واذا جيت هنا بلاصه الديف ودرت بادي، فيعني كنقول ليه سيبلي لي تو لي زيليمون اش 2 اللي كاينين وسط البادي. فهاد المره حتى هذا غيدخل لان حتى هذا راه كاين وسط البادي، هذا راه كاين وسط الديف اللي كاينه وسط البادي. اذا اش 2 راه كاين وسط البادي، وهاد اش 2 هذا حتى هو كاين وسط البادي. فدابا الا جيت هنايا ودرت اكتواليزي
الى اونغيستريت بعدا وجيت هنا ودرت اكتواليزي كتلاحظوا سيبلا ليا لي دو اش 2 مزيان حيت هنا درت ليه بادي وراه تو لي تيتر دو تيب اش 2 راهم داخلين في البادي مزيان نرجع دابا ديف actualiser, c'est ça. Le sélecteur السابع كنسميوه لو sélecteur de voies indirectes. شنو معناه؟ يعني إلا بغيت نسيبلي ان élément في لو ميم نيفو مع ان autre élément ولكن تابعو مباشرة. فمثلا إلا جيت لهنايا عندي هاد الاش 2 هذا سي لو ميم نيفو مع هاد الديف هادي بجوجهم جاو ديريكتومون وسط البادي راه سي لو ميم نيفو. هاد الاش 2 هذا ماشي في لو ميم نيفو مع الديف لأن الاش 2 مخشي وسط الديف. فإلا بغيت نوصل من الاش 2 للبادي اش 2 غندوز على الديف عاد نوصل للبادي. اما هاد الاش 2 هذا واش غندخل ندوز على الديف؟ لا لان مخشي ديريكتومون في البادي. اذا هاد الديف وهاد اش 2 ils sont dans le même niveau. واش الاش 2 تابع ديريكتومون ديف؟ بيان سور. اذا هذا كيتسمى فوازان ديريكت ديال هاد الديف هذا. فإلا بغيت نسيبلي هذا في السي اس اس شنو ندير؟ كندير هنايا بلس. اذا كنقول ليه دابا سير لي تيتر دو تيب اش 2 اللي تابعين مباشرة الديف وفي لو ميم نيفو مع الديف. اذا في لاباج ديالي شكون هو كيحقق هادشي؟ هو هذا دابا. الا اونغيستريت هنا وجيت لاباج واكتواليزيت شتي ولا مطبق على هذا. اذا هاد لا بوردور هادي ولات مطبقه على الاش 2 اللي في لو ميم نيفو مع الديف وتابعو مباشرة. اذا هذا هو لو سيليكتور دو فوازان ديريكت. واذا جيت هنايا وزدت ان اوتر تيتر دو تيب اش 2 وسميتو مثلا مون كاتريام تيتر. واش دابا بهاد الطريقه هادي غنسيبلي حتى هاد ليليمون هذا؟ لا علاش؟ لان قلنا خصو يكون تابع مباشره الديف. هادشي اللي قلنا فاش كدير كومسا يعني غير ليليمون اللي تابع مباشره الديف. اذا جيت دابا لاباج ديالي واكتواليزيت ها هو زاد ليا مون كاتريام تيتر ولكن كطيحو ما دارش ليه لا بوردور. ما دارش هاد لا بوردور اللي طالب هنا. علاش؟ لان ما تابعش في الكود هنايا HTML ما تابعش ديريكتومون هاد الديف هذا. كاين فرق ما بيناتهم. ايوا واذا بغيت نسيبلي دابا ماشي غير هذا اللي تابعو مباشره بغيت نسيبلي حتى هذا اللي تابعو ولكن ماشي مباشره. فهنا كاين ان اوتر سيليكتور بلاصه بلوس. هنا كندير هاد اللعيبه هادي اشنو سميتها والله ما عرفت. هادي هاكلا كنقول ليه سيبلي ليا جميع لي زيليمون اش 2 كي سون فوازان الديف يعني في لو ميم نيفو وتابعينها. ماشي بضروري يكون تابعو مباشرة غير يكون تابعو. فإلا جيت دابا لاباج ديالي واكتواليزيت كتلاحظوا هو سيبلي لي هاد لي دو ما بقاش مسيبلي غير الاول. فاش كنا دايرين بلوس كيسيبلي غير اللي مباشرة تابعو. اما دابا كيسيبلي اللي تابعينو وفي لو ميم نيفو وكيسيبلي غير اللي تابعينو. فإلا جيت مثلا لهنايا وهاد الاش 1 رجعتو اش 2 غتقول لي ها هو في لو ميم نيفو. هاد الاش 2 راه في لو ميم نيفو ديال الديف. اذا خصو حتى هو يسيبليه. ايوا اونغيستري ونجيو نشوفو. ها هو رجعو لي اش 2 ولكن ما دارش ليه لابوردير. علاش؟ لان هاد اش 2 قبل من الديف ماشي من موراها. خصو يكون من موراها. الا جيت هزيتو وحطيتو مود الديف هنايا اونغيستريت اكتواليزي ها هو سيبلها. لاحظتوها دابا نرجعو للمكان ديالو ونرجعو اش 1 كما كان من قبل. مزيان. اذا الفرق ما بين هادي وما بين زائد ان زائد كتسيبلي بها لي تيتر اش 2 اللي في لو ميم نيفو مع الديف وتابعينو مباشرة. اما بهاد لو سين هذا فكتسيبلي لي تيتر اش 2 اللي جايين مود ديف وفي لو ميم نيفو معاه. ماشي بالضروري خصو يكون تابعو مباشرة. انا كنتمنى الفرق يكون واضح. ولو سيليكتور الثامن والاخير اللي غنذكرو هو السيليكتور اللي كيربط ما بين ان بارون و لونفون المباشر ديالو. كنا درنا فاش كنا دايرين غير هكذا. فاش كنقول بان هاد اش 2 كاين وسط الديف فكنسيبلي دابا غير لي تيتر اش 2 اللي كاينين وسط الديف. هاد السيليكتور هضرنا عليه. ولا جيت دابا هنا ودرت بادي قلنا شكون كنسيبلي دابا؟ كنسيبلي جميع لي تيتر اللي كاينين في الاش 2. ولكن راه كتلاحظوا هاد الاش 2 وهاد الاش 2 راهم مباشرة من بعد البادي. شتي البادي النيفو اللي تحت منهم كاين فيه الاش 2 والاش 2. وهاد الاش 2 هذا اللي هنا راه ماشي مباشرة من بعد البادي. راه البادي وكندوز على الديف عاد كنطيح في هاد الاش 2. ولكن الا استعملت ان سيليكتور بهاد الطريقه فهنا راه كنسيبلي لي 3 تيتر. الا جيت دابا لاباج ديالي اكتواليزيت شتي سيبليتهم بثلاثه. ايوا ولا بغيت نسيبلي سيدي غير لي زونفون ديريكت يعني بغيت نسيبلي غير هاد لي دو هادو
ما بغيتش هذا يبقى داخل معاهم، فهنا كنستعمل لو ويتيام سيليكتور اللي باغي نتكلم عليه، هو كندير هنا اكبر بادي اكبر من اش 2. فهنا غيسيبلي ليا غير هاد لي دو هادو لان هما لي زونفون ديريكت ديال البادي. اونغوجيستري بعدا سي اس اس، وإلا رجعت لهنايا كتلاحظوا سيبلي ليا غير هادو. دار الخلاصه دابا اللي مازال ما وضحتش شي واحد غنشرحو. السيليكتور الاول هو لو سيليكتور سامبل، كتسيبلي به ان سول اليمون، بحال مثلا الا مسيبلي غير اش 1. لو سيليكتور الثاني هو لو سيليكتور دو كلاس. الا كنتي داير هنا كلاس وبغيتي تسيبلي ليليمون اللي داير في ديك لا كلاس كدير بوين لو نون د لا كلاس. لو سيليكتور الثالث هو لو سيليكتور ديال ليدونتيفيون. الا كنتي داير اي دي واحد ليليمون وبغيتي تسيبلي كدير دياز لو نون ديال داك الاي دي. لو سيليكتور الرابع هو لو سيليكتور يونيفرسيل، يعني باغي تسيبلي جميع لي زيليمون في لاباج ديالك. لو سيليكتور الخامس هو لو سيليكتور مولتيبل، الا باغي تسيبلي جوج ديال لي زيليمون اون ميم طون فكتفصلهم بالفاصله. لو سيليكتور 7 كيسمح لي نسيبلي ان اليمون وسط ان اوتر اليمون، هو اللي كنديرو ليه كوم سا، كندير اسباس. اذا دابا جميع لي زيليمون اش 2 اللي كاينين وسط البادي راه غيتسيبلاو، كانوا مباشره او كانوا من بعد. الوغ هنا كاينين دي نيفو، المساله هي اللي خصها تضبط مزيان. كاينين دي نيفو، الا جيت لاش تي ام ال النيفو الاول راه هو البادي، النيفو الثاني راه هو اللي فيه هاد اش 1 وهاد الديف هادي وهاد البي هذا وهاد البي هذا. النيفو الثالث هو وسط هاد الديف هادي راه كاين هاد البي وهاد الاش 2، راه حتى اذا راه كاينين دي نيفو. لما كنستعمل بادي اش 2 هنا ما كنتسوقش لي نيفو، كنقول اي تيتر اش 2 كان في البادي في اي نيفو بغا يكون سيبليه ليا. لو سيليكتور السابع هو زائد، الا درت هنا بلوس فهنا كنقول ليه سيبلي ليا الاش 2 اللي كاين مباشره من بعد البادي. البادي ماشي منطقي انك دير هنا البادي، الا درتي هنا الديف كتولي منطقيه. فكنقول ليه سيبلي ليا ليليمون اش 2 اللي في لو ميم نيفو مع الديف وتابعو مباشره. اذا جيت لاباج ديالي ها الديف ها هو ليليمون اش 2 اللي باغي نسيبلي دابا لان في لو ميم نيفو مع الديف وتابعو مباشره. لو سيليكتور اللي موراه هو ندير هنايا هاد لو سين هذا، فهنا كنقول ليه سيبلي ليا جميع لي تيتر اش 2 اللي كاينين في لو ميم نيفو مع الديف ومن موراها ماشي من قبلها. لو سيليكتور الاخير هو دير اكبر هنايا، فانا كنقول ليه سيبلي ليا لو تيتر اش 2 لي ان اونفون ديريكت ديال الديف. يعني الا كان واحد اش 2 مخشي وسط واحد ليليمون وداك ليليمون مخشي وسط الديف ما خداماش ليا هنا، خص الاش 2 يكون مخشي ديريكتومون وسط الديف. اذا كنتمنى مسائل تكون واضحه، نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.